يا ترى ايه هي اكثر الصفات التي يعشقها رجل برج العذراء في الانثى؟ الفيديو ده طلب مني كتير قوي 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 يا جماعه. فانا هقول لكم النهارده ركزوا معايا قوي في الفيديو ده. انا هدير ودي قناتي على اليوتيوب، وتنسوش اللايك والسبسكرايب. تمام، ويلا بينا على الفيديو. بفكركم صحيح بالاستشارات العاطفيه، اي حد عنده اي مشكله عاطفيه يتواصل معايا على الانستجرام. يلا بينا على على الفيديو. معاكم هدير. راجل برج العذراء من اكثر الرجال صعوبة في التعامل يا شباب، لان هو اسلوبه وطريقته صعبة شوية. تمام، فلازم تاخدي بالك كويس جدا لو انت معجبة براجل برج العذراء. ففي حاجات هو بيحبها وبينجذب ليها جدا جدا في الانثى، وفي حاجات ما بيحبهاش. طبعا انا اتكلمت في الموضوع ده كتير جدا في فيديوهات تانية، اتفرجوا عليها. خلاص. اول حاجة بيحبها او بيعشقها راجل برج العذراء في الانثى وبتلفت نظره ذكائها. خدوا بالكم، هو مش من الناس اللي ممكن تنبهر بالشكل، مش زي الاسد. الاسد بينبهر بالشكل، لكن برج العذراء بيفوكس اكتر على الشخصية وعلى الصدق وعلى الذكاء وعلى حاجات كده كتير تانية. تمام، فراجل برج العذراء اول حاجة بتلفت نظره في الانثى ذكائها، نجاحها، بتفكر ازاي، دماغها عاملة ازاي، اسلوبها عامل ازاي في التعامل مع الناس. هل هي واحدة بتعمل حدود؟ خدوا بالكم، انا قلت في فيديوهات سابقة ليا كتير، قلت ان راجل برج العذراء، معلش بس عشان العملية فبتبان، عامل شعري كده. زي ما قلت لكم ان راجل برج العذراء من الابراج اللي بتركز جدا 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 في التفاصيل، جدا جدا اكتر الابراج اللي بتركز في التفاصيل راجل برج العذراء، وبيركز في طريقتك واسلوبك وكلامك، وبيشوف عيلتك وبيشوف اصدقائك وبيشوف لبسك وبيشوف كل حاجة، وبيحطك في اختبارات كتير جدا اثناء علاقته بيكي. تمام، فهو يحب الانثى الذكية اللي بتعرف ازاي تتعامل معاه، واللي بتكون انثى في نفسها. صفات الانوثة: الصوت الواطي، اهتمام بالنفس، انك انت تكوني كيوت كده في نفسك، ما تعيشيش دور الراجل، اوكي، ما تعيشيش دور الذكر في نفسك. في فرق ما بين ان انت واحده بتقدري تتحملي المسؤوليه وذكيه وتعرفي انك انت تخلصي نفسك من اي مشاكل، وفي فرق ما بين ان انت عندك طاقه ذكوره. طاقه الذكوره هي الصوت الخشن، اللبس الذكوري، اللي انت مش عايشه يعني مش عايشه شكلك كأنثى وطريقتك كأنثى. هو بيبص على الأنثى اللي صوتها واطي، اللي بتعرف تتعامل مع الناس، اللذيذة الكيوت، اللي هي أنثى في نفسها كده، طرية في نفسها. يحب قوي الستايل ده من البنات، ويحب الذكاء، يحب الصدقة. الأنثى الصادقة دي يا جماعة بيعشقها راجل برج العذراء، لأن هو زي ما قلت كتير إن هو شخصية موسوسة، شخصية بتشك في صوابع ايديه. ما بيحبش ابدا الانثى الخاينة او الانثى الكذابة. الحاجتين دول بيخلوه ان هو يعني بيعيد النظر 360 درجة في الانثى. يعني لو هي كدبت، حتى لو كدبتي كدبة صغيرة، هو ممكن يديكي فرصة واتنين، بس هو مش هينسى، هو بيراقم جواه. خدوا بالكم، راجل برج العذراء من اكتر الابراج ذكاء، راجل ذكي جدا جدا جدا، وبيكون عارف انت غلطتي في ايه وبتعملي ايه، وبيقعد يراقم لك زي الدلو. يعني الدلو والعذراء والجوزاء بيحكمهم عطارد ده كوكب الذكاء والفتنة. فهو من الناس اللي ذكي جدا، خلاص، وبيعرف ازاي يربط الاحداث، وبيعرف ازاي يفكر لو في حاجة متعقدة قدامه بيعرف يفكها ويظبطها ويخليها حاجة واحدة. هو شخص بيفكر وبيعرف يربط الأحداث، وشخص بيراقبك. عشان كده ليه بقولك خليكي صادقة معاه وما تكدبيش، لأن هو بيحب كده. كدبتي عليه ممكن يعديها لك لو انت دي أول غلطة تغلطيها، بس مش هينساها.
هيحطها لك في ضمن الغلطات اللي انت غلطتيها. وراجل برج العذراء من الابراج اللي بتحوش، اوكي؟ انت فاكره بيقعد يفتكر لك حاجات في الماضي عملتيها، اوكي؟ فمش من النوع اللي بينسى. فانت لازم تكوني صادقه جدا علشان يحبك، لازم تكوني بريئه وصادقه. ومش معناها ان انت على نياتك، لا، انت تكوني فاهمه الحياه وتكوني كل حاجه، بس تكوني بريئه. فيكي حته ان هي، يعني خدوا بالكم يا جماعه، البنت اللي بتبقى كثيره العلاقات بتبقى الدنيا مرمطتها، بتبقى شالت وحطت فيها، بيبان فيها الخبرة، بيبان فيها الحياة اللي حصل معاها. فهو بيعرف. فهو راجل العذراء بيحب الأنثى اللي الحياة مهدتهاش، يعني يحب الأنثى البيور اللي هي على فطرتها، اللي بتحب الحياة، اللي تحبه بصدق من جواها، تمام؟ لكن انت فيكي، لو فيكي صفة الكذب وصفة التحوير وصفة ان انت لا ده مش هيعرف، لا ده مش عارفة ايه، لا، انسي ان هو ممكن يكمل معاكي، تمام؟ وكمان صحابك اللي هم ممكن يأثروا عليكي، خدي بالك انتقيهم كويس جدا، لان هو من الناس او من النوع اللي بيتدخل في خصوصياتك. يعني راجل العذراء لما بيجي بيحب واحدة بيتدخل جدا في كل حاجة تخصك، يعني صحابك، اهلك، عيلتك، بتتعاملي معاهم ازاي، لبسك حتى بيتحكم فيه، اسلوبك، طريقتك، شعرك عامل ازاي، بيتدخل. هو بيحس ان خلاص انت بقيتي بتاعتي، فهتعملي الحاجات اللي انا بحبها او الحاجات اللي الصح ان انت تعمليها. فانت لازم ان انت لما تيجي تختاري صحاب ليكي، اختاريهم بناء على ان هم فعلا بيحبوا لك الخير، مش بيخربوا عليك العلاقة، مش بيكرهوكي في شخص معين. نقيهم على الفرازه، لان هو هيتدخل، ولو واحده ما عجبتوش ممكن يعمل معاكي مشكله و... ويقول لك يا انا يا هم وحاجات زي كده كتير، تمام؟ الحاجه رقم 4 أو 5، 5 باين صح. الحاجه رقم 5، نظافتك. راجل العذراء يحب الانثى النظيفه، لان هو شخص نظيف جدا، هو شخص موسوس نظافه. تكوني نظيفه، تكوني مهتمية بنفسك، تكوني بتعرفي ترتبي وتنظمي والحاجات دي، لان هو بيكره العفانة. معلش سوري في الكلمة، بس هو شخص نضيف لحد الوسواس. فيحب الأنثى اللي معاه تكون نضيفة بزيادة، تهتمي بجسمك، تهتمي بنظافتك، تهتمي العطر او البرفيوم اللي انت بتحطيه، لان هو بيفرق معاه جدا. الريحه الحلوه والاهتمام بالنفس والحاجات دي بتفرق معاه جدا. لكن هو لو شايفك معفنه او واحده مش بتهتم بنفسها، مش هيحبك، او هيتلكك ان هو يسيبك، او مش هيديكي اصلا اهتمام، لان هو اوريدي شخصيه نظيفه جدا. انتوا هتلاحظوا ان راجل العذراء نضيف جدا، خلاص، وبيحب الترتيب والحاجات دي. فانت لازم تكوني بتعملي الحاجات اللي هو بيحبها، اوكي؟ برضو لازم تكوني مخلصة له. الإخلاص عنده ده نمبر 1. الإخلاص، تكوني صديقته، أي حاجة تحصل لك روحي احكيها له، عشان ما يشكش فيكي ويقولك انت خبيتي عني ليه، لأن هو بيكره الصفة دي، ما يحبش ان انت تخبي عنه حاجة. فانت لو عايزة راجل العذراء يحبك ودايما ان هو يفضل معاكي في علاقة، ما تخبيش عنه حاجة. يحب ان انت دايما تحكي له كل حاجة أول بأول، بس مش بطريقة فيها ملل، لان هو بيزهق. برضو العذراء في خصلة كده ان هو بيزهق، بيتخنق. فحاولي ان انت تكوني زي الطيف كده في حياته، حاجة يحبها، ما تبقيش لازقة، وفي نفس الوقت ما تبعديش قوي، خليكي رايحة جاية عشان يحبك، عشان يشتاقلك، تمام؟ وتاني الاهتمام بالنفس والنظافة يا جماعة، دي حاجة أساسية جدا جدا. يحب هو، بصي، ايدك دي تبقى فلة، يعني كل جسمك يبقى فلة، كل حاجة فيكي تبقى نظيفة 100%، بتكوني بتنوري بتلعلطي كده زي اللمبة النيون، عشان يحبك أكتر ويتمسك بيكي أكتر، تمام؟ بس وتكوني طبعا مستقلة وبتحبي نفسك وعارفة قيمة نفسك، والحاجات دي كلها برضو بتجذب راجل برج العذراء. متنسيش لايك، سبسكرايب، واي اسئله اكتبولي في الكومنتات. ان شاء الله الفيديو اللي جاي يكون عن راجل برج الميزان. انا ماشيه بالترتيب، وانا بحبكم قوي، وسلام.